محمد بن درغو راجلي اللي خرج من الدار من نهار 2 مع 3 وما رجعش. عنده بنيه عندها عام. انايا ما كنتش في الدار، كنت في صويره عند الوالدة ديالي. مشيت عندها نهار الاثنين، كان صيفط ليه تليفون طافي ابتداء من 3. جاتني شي حاجة اللي غريبه، حيت انا الراجل ديالي تاجر كيدير التجارة الالكترونيه، كيخدم في الانترنت، معروف باللي مرتبط بزاف بالتليفون ديالو، يعني مستحيل انه يطفيه، مستحيل يطفى التليفون حتى 5 دقائق. يعني منين كتوصل 6 العشية ما كاينش الجديد، 9 ما كاينش الجديد، 12 ما كاينش الجديد. شافوا يعني كيفاش تخرج ربما تواصل. كانوا معاه الاصدقاء ديالو في الدار، قال لهم بلي انايا غادي نمشي نتلاقى مع واحد السيد اللي كيتعامل معاه. كيتعامل في التجاره. كيتعامل معاه في التجاره، ماشي زعما اول مرة كيتعامل معاه في التجاره، وكيسالو الفلوس. شحال كيتسالوا؟ كيسالو تقريبا 370 مليون. 370 مليون. 370 مليون على حسب الاقوال ديال الاصدقاء ديالو اللي كانوا معاه واللي حسبوا معاه واللي شدوا معاه الحساب واللي عندهم كل شيء داكشي بالتفاصيل. خرج على اساس انه يتلاقى مع هذا السيد، غيجي ليه حدا الدار وغادي يمشي وغادي يهزو، ولكن من تما ما بقاتش عندنا حتى شي خبر على الزوج ديالي. واش يعني هذا السيد تلاقى به هزو ولا لا؟ هزو من حدا الدار. يعني هذا واحد السيد، انا ما نقدرش نقول الاسماء، ما نقدر نقول حتى شي حاجه، حيت كنسمع باللي مقاول والاب ديالو واحد الانسان اللي معروف في اكادير وفي كلشي. برلماني. برلماني، ما عرفتش بالضبط اخويا، ما نقدر نقول لك والو. يعني هو شي انا اللي كنعرف انه هذا السيد هذا كيتعامل مع راجلي من يمتى هو كيتعامل مع الزوج ديالي. انا دابا اللي كنطلب انه هذا السيد هذا يتعاون معنا باش نلقاو راجلي، حيت هو اخر واحد شاف، ما شاف حتى شي واحد. وكاينين les audios اللي كيقول فيهم الزوج تاعي بلي انا مع فلان قبل ما يطفى التليفون ديالو غير ب 20 دقيقه، كيقول بلي انا كاين مع فلان. واش شاكين بلي راجلك يعني تقتل؟ انا دابا بغيت راجلي حي، ميت، مقتول، كيف ما كان بغيت. انا بغيت غير راجلي، انا بغيت القلب ديالي يبرد. انا راه ما كناكلش، ما كنعش، الا كناكل كنحس بتانيب الضمير، كنقول واش هو واكل، واش عايش، واش ما عايش. بغيت عافاكم الناس يوقفوا معايا، راه ما عندي حتى شي واحد في اكادير وما كنعرف حتى شي واحد في اكادير يوقفوا معايا. بغيت السلطة دير الاجراءات تاعها، بغيتها تلقى ليا راجلي. الامن الوطني، الله يجازيكم بخير، انا الثقة ديالي فيكم، لقاو ليا راجلي، تعاملوا معايا بجديه، الله يجازيكم بخير. وكنقول لك الاخ ديالو هو اللي دار المحضر، الاخ ديالو هو اللي دار المحضر ديال انه تصنتوا ليهم في ال commissariat ديال الحي المحمدي. من بعد نزلنا l'APJ، تصنتوا لينا، ولكن لحد الان ما كاين حتى شي جديد. الباب اللي دقيت تيقول لك ما عندنا حتى شي جديد، ما عندنا حتى شي حاجه. سمعنا بلي ربما يعني هرب شي جثة متحركه، شنو علاقة راجلك بهذا الشيء؟ ما عرفناش، اللي كنسولو كل واحد كيقول لنا هضره بشكل. واش كتشكوا بلي هذيك الجثة ديال راجلك؟ ما عرفتش، ولكن في هاد الظروف اللي تلقات فيها جثه، اي حاجه خاص الانسان. انا بغيت غير راجلي، الله يرحم لكم الوالدين، بغيت غير الراجل ديالي. راه عندي بنت عندها عام، راه عندي بنت عندها عام عباد الله، ما عرفتش واش يتموا ليا بنتي، واش راجلي كياكل، واش ناعس، خرج بالفوقيه والصنداله، انا بغيت الراجل ديالي، الله يرحم لكم الوالدين، تعاونوا معايا، تعاونوا معايا. راه اقسم بالله ما كنعرف شي واحد في اكادير، ما عندي حتى شي واحد، ما عرفتش فين غندق، فين غنمشي، ما كناكلش، ما كنشربش. تعاونوا معايا، قلب ديالي غيسكت ليا، قلبي غيسكت. الراجل ديالي راه واحد الانسان معقول ومعروف، ديروا محمد بن درغو في الفيسبوك، شوفوا ال feedback ديال الناس عليه، شوفوا الناس كيف اللي كيتعاملوا معاه في التجارة كيفاش كيهضروا. راجلي انا ما كيخرجش من الدار، ما عندوش عداوة مع حتى شي حد. هاد السيد اللي كيسالو الفلوس هو اخر واحد تلاقى معاه، هو اخر واحد. السيد قال لي، سولته قدام المحكمه، قلت ليه العار العار اخويا، قول لي في كاين راجلي، بغيت غير نمشي نقلب عليه، واخا ما كنعرفش قول لي البلاصة نمشي نقلب عليه. قال لي شوف لالا، راجلك ديتو لتماعين. ديت راجلك باش يشوف واحد الارض ديال الفيلا بغا يشريها. قلت لي راجلي واش انا راجلي غيشري الارض الفيلا وما غتكونش في راسي؟ قال لي شوف لالا ما تهضر. قال لي ومن بعد حطيته، ما عرفتش واش شفتي ليلى ولا ما عرفتش فين. قال لي وانا زيدون راني دخلت للخدمة في الوقت ديالي، وشوفوا الكاميرا تاع البيرو، واش انا سولتك على معاش دخلتي للخدمة؟ انا كنطلب من هذا السيد هذا غير الله يرحم بها الوالدين تعاون معايا لقى راجلي. انت اخر واحد كان معاه، جي ديني وريني نقلب، انا بغيت الزوج ديالي، وحسوا بيا عباد الله، حسوا بيا، بغيت راجلي، راجلي راه محروقة. هادشي انا راه كبر عليا، هادشي انا راه كنسمعو في الافلام، واحد السيد خرج ما رجعش. اخويا ما عرفتش اش غادي نقول، ما عرفتش اش غادي نقول، ما قدرتش نوقف، ما عرفتش اخويا. كنسولو كيقولوا لي ما نقدروش نقولوا لك والو حتى يدار l'ADN. حتى واحد ما خدا من عندنا عينه باش ياخذوا l'ADN، حتى واحد ما عيط لينا في التليفون، حتى واحد ما اتصل بينا. خويا انا ما عرفتش دابا في من غنشك، انا بغيت غير الزوج ديالي، انا ما باغا حتى شي حاجة، باغا الراجل ديالي يبان، ما كتهمني حتى شي حاجة، باغا فقط الزوج ديالي يبان فقط. حضروا لي راجلي كيف ما كان بغيتو، انا بغيت غير قلبي يبرد، راه ما كنعش، اقسم بالله العلي العظيم ما كنعش، اقسم بالله العلي العظيم ما كدوش ليا الدغمه، الا كدوز ليا كنحس بتانيب الضمير، كنقول واش الراجل ديالي كياكل ولا لا، واش حي ولا لا. جبت التصويره ديالي والبنت عندها عام اللي عند بنته، كتقول لي بابا بابا بابا. اش غنقول لهاد البنت؟ كيفاش غندير انا وهاد البنت؟ ما كنعرف، دايرة فيه راجلي، دايرة فيه صاحبي، دايرة فيه خويا، عوضني على با الله يرحمه اللي مات، ما عرفتش، قاروني. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. يا ربي بين ليا غير راجلي، بغيت راجلي وبغيت حق راجلي، بغيت غير اول حاجة الحق عند الله سبحانه وتعالى. انا بغيت الزوج ديالي، بغيت غير نشدو ونرتاح، بغيت غير نشدو ونرتاح. وكنطالب من السلطات الله يجازيكم بخير، الله يرحم بها الوالدين، حنوا فيا، حنوا فيا، حنوا في عدلوا ليا، غير حنوا فيا. تنطالب السي الحموشي يتدخل في هادشي، حيت هادشي انا كيبان ليا باللي كبير بزاف، هادشي ما كيبان لياش باللي واحد خرج مختفي ورجع، انا هادشي تيبان ليا كبير بزاف، شي حاجة كنشك باللي شي حاجة ماشي هي هذيك، ما عرفتش شنو هي، ما عرفتش انا شنو هي، واش هذه حسيبه في راجلي واش. والمشكل انه راجلي اقسم بالله انسان طيب، انسان طيب، سولوا عليه، سيروا l'entourage ديالو، الاصدقاء اللي كيتعاملوا معاه في التجارة غادي تسمعوا اش كيقولوا لكم. الزوج ديالي مشى نهار الحد، تقدات التونيات، تقدات drapeau المغرب، حط الرويحات ديالو، حط ال passeport ديالو، وحط la valise باش يحط فيها الحوايج. واش واحد الانسان اللي معول مقطع ال vol، موجد السكنة في قطر، موجد شاري فرحان، شاري التونيات وشاري ال drapeau، غادي يخرج عادي وما غاديش يعاود يرجع. وانا الزوج ديالي كنعرف من سابع المستحيلات انه يخلي جوج صحابو في الدار ويخرج، راه ما يمكنش. راه انا هادشي كثر عليا، هادشي جاني كبير بزاف، ما عرفتش. وكلت امري لله سبحانه وتعالى، انا وكلت الامر ديالي لله سبحانه وتعالى يشوف من حالي ويشوف من حال ديك البنية ويحضر ليا. انا راجلي ما كرهتش يحضر سالم غانم، كنتمنى. صافي اخويا.